الو استاذي، يلا يلا جايك جايك. تخريج يلا. يلا يا ولد، انت على الطابوق، انت صار. روح على الخبط. صار، صار. يلا مشينا، يلا. خذنا وياك، خذنا. يلا كمل خيط، يلا. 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 يلا وليدي. يلا يا ولد. استاذي. لما اغراضكم، اغسل اغراضك. صار. اغسل، يلا خلينا نحل، يلا. تفضلوا، تاخرنا، يلا. والله استاذ جينا. يا تعال. نعم والله. باش على وقت. ان شاء الله. ما تاخرونا. ان شاء الله. نفس كل مره. ان شاء الله. يلا حبيبي. قواك الله حجي. هلا ابويا، قوى حيلك. حجي، ايش عندك هنا بهالحر؟ والله حجي على باب الله، انت تشوف. كم انت ما عندك واحد يعينك بويت تروح لي؟ ما عندي انا الا الله، رحم الله والديك. حجي، انا اشتغل عماله وما الله يقولون يرزقك. رحم الله والديك، ويقولون ما يحس بالفقير الا الفقير. اي والله. وانت ان شاء الله مثل ابوي، انا ابوي متوفي، انت ان شاء الله مثل ابوي، وانا باللي اقدر عليه اساعدك. رحم الله والديك. هذا والله مصيرف لك. لا هاي يوم. لا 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 لا، لا مصيرف هذا اليك، وان شاء الله انا بين يوم ويوم امر لك. رحم الله يلا والديك. حجي. يا والله ابو العيد. هلا يا حبيبي، شو وين سجاد؟ سجاد راح يجيب لنا ريوق وديته. ها يلا. اشرب لك ميه بارده، اشرب لك. يلا تسلم حبيبي. والله حار. شنو شو هالايام بالحله ما تروح ويانا؟ والله عندي شغله يا ابو العز اقضيها واطلع. شنو ان شاء الله؟ قول لنا احنا. واحد هنا فقير حق اسم الله، من يوميته اشيل اعطيه خطيه ما عندي. يا اخوي عرفنا زين الفقير، احنا بيت هذا كملناه. ايه. وعندنا بيت مال واحد طافي شعر احمر. ماشي. وانت بس تشتغل قدامه وكلام يا اخي تاخذ من عندي. يلا بلشنا، يلا. انا راح اكمل شغل على ما اجرب. يلا. يلا. يلا يا ولد خلصوني، يلا. صار هنا سولدي هنا حتى صعد لفوق، اشتغل هذا الضلع. يلا تعال ادم، يلا مشي، يلا يلا نازل بطاقة، تعال يلا خلينا نشتغل هذا الضلع، يلا خلصونا راح يجيبوا البيت. استاذي. ها هو. سؤال. بس بساعة راح يجيبوا البيت. اقول احنا هسه الخارطة رنانا. عم الله يرزقه. والله راح يجيبوا البيت. والله يرزق العالم، ما حاط راح يجيبوا البيت. إيه. حتى يشوفهم يشتغلون كرامي يحصل. صح، صح. يلا حبيبي. صح. جيب غراضك، صح. سكنتك جيبها، يلا بساعة. يلا. قواهم الله. قوى حيلك. حبيبي. وما تعبانين؟ لا ما تعب. لا ما تعب. نجم هذا منين بين سبع؟ بطل بطل هذا. الله يخليه، الله الله يخليه. يهديك. اقول لك انت مو ابو زينب. ترى من نفسك شنو ابو زين؟ ابو زينب كنت تطيه، تتذكر من كنت تقول لي وين تروح؟ ايه. اروح اطيه هذا مجدي. ايش فيها العامل مالك؟ لا. بس خلنا افهمك استاذي، هذه مشتبه. لا لا، مو هو عرفه. كنت اروح اقسم اليوم وياه بالنص، اقول ما عندي، بس خلونا بسبب هذول الحثالات، بسببهم خلونا ما نعرف الفقير من الغني. خلصت؟ اي خلصت. ايش قد يوميت هذا العامل مالك؟ شنو ايش قد يوميتي؟ قد يوميتي. هذا اللي كلن يومياتي، فلوسي هاي، فلوسي. فلوسي. قد يوميته؟ 25. ما اريدهن، ما اريدهن، خذهن لك. باطي. ما اريدهن، ما اريدهن، خذ. هاك يوميتك وروح يلا.